اكبر طاكوس ممكن تشوفوه، كبير عامر بنين لذيذ من داكشي اللي كتبغيو. خديت هنايا صدر ديال الدجاج، درت معاه الزيت، التوابل اللي غادي نخليهم مكتوبين اسفل الفيديو، شحرته. من بعد غادي نضيف معاه شوية ديال الكفتة حتى هي غادي نشحرها. من بعد غادي نضيف كاس ديال الحليب، جوج ديال الفرماجات، معلقه ديال الدقيق اولا ديال النشا، وغادي نخلطو كلشي مزيان. وهنا غادي نحصلوا على واحد الدجاج بواحد الكريمة يا سلام. بالنسبة للصوصيط والنوغيت كيبقاو اختياريين. درت هنا الخبز ديال الطاكوس ديالي على هاد الطريقة، كيتشوف مع sauce algérienne بطبيعة الحال، الفريت اللي طيبتها في الفران والحاجة الصحية الوحيدة في هاد الفيديو. زدت هنا الصوصيط والنوغيت، درت الدجاج والكفته ديالي على هاد الطريقة هادي. من بعد غادي نزيد شوية ديال les sauces باش يجينا الطاكوس ديالنا ما ناشفش. زدت هنايا الجبن وغادي نبدا نسد الخبز ديال الطاكوس ديالي. الصراحة انا عاونت بشوية ديال الماء والدقيق باش تشد لي مزيان. درت هنايا البيشاميل من الفوق مع الفرماج ودخلته يتكغاتينا في الفران، وشوفوا كيفاش جا يا.